السلام عليكم. هسه رح نجي ناخذ ملخص الكف. طبعا أريدكم تعرفون إنه الكف يكون عند المريض أكثر من 3 أسابيع. هنا أنت لازم تسوي له ريفرال، يعني احتمال قاعد تسوي إنديكيشن إلى أمراض مزمنة بالجهاز التنفسي. إضافة إلى هذا، الكف موجود على نوعيتين أو على طبيعتين، الجافة الدراي والرطبة. إذا كان القحة رطبة فهنا نسأل المريض على نوع البلغم اللي قاعد يرافق القحة. إذا كان نوع البلغم بلدي دموي فاحتمال قاعد يسوي إنديكيشن على التي بي، فهنا لازم أسوي ريفرال. إذا كان نوع السبتم أصفر إلى أخضر فاحتمال المريض عنده بكتيريال انفكشن، وهنا لازم أعطي انتيبايوتكس ويا أدوية مال قحة. أما إذا كان السبتم بني فاحتمال المريض عنده أمراض رئوية مزمنة، فهنا لازم أسوي له ريفرال. أما إذا كان لون البلغم أبيض أو شفاف فاحتمال عنده فيرال انفكشن، فهنا ماكو داعي أعطي له انتيبايوتيك. أما إذا كان لون البلغم رغوي فأني هنايا لازم أتأكد إذا كان الكف ويت رطب قاعد يرافقه بلغم والبلغم كان رغوي. وإضافة إلى هذا الكف أكو فد أعراض ثانية اللي هي الضيق بالنفس، وخصوصا عندما يستلقي المريض أثناء الليل. تمام. وخصوصا إذا كان أكو تورم بالكاحل أو القدم فاحتمال هذا إنديكيشن إلى مرض بالقلب وخصوصا الهارت فيلر. تمام. إضافة إلى هذا، الكف المتكرر أثناء الليل خصوصا عند البيبي الأطفال الصغار أو الإنفنت الرضع إنديكيشن إلى شغلتين تبعا إلى الأسوشيشن سيبتوم الأعراض المرافقة. إذا كان ويا الكف أعراض مال الإنفلونزا اللي هي كونجستشن احتقان وسيلان بالألف رونوريا. تمام. وهيديك والفيبر اللي احتمال موجود احتمال مو موجودة، بس هاي أعراض الإنفلونزا الشائعة، فهذا الكف سببه فيرال انفكشن. أما إذا كان just frequency of cough خصوصا أثناء الليل فهذا احتمال indication إلى الأسمة. وعادة نوع الكف اللي يكون عند أو الأسمة يشبه صوت الويزنينج اللي هو الصفير. تمام. إضافة إلى هذا، إذا كان المريض يعاني من الكف وتوصيف الكف كان بشكل الآتي: يقول أحس أكو سوائل تنزل من خلف الأنف إلى منطقة الحلق أو الفم، خصوصا عندما تستلقي على الظهر أو يعني ينزل منطقة الرأس، فهذا معناته عنده التهاب الجيوب الأنفية هي اللي مسببت له هذا الكف. تمام. هنا احنا عادة يعني نحيله للدكتور. تمام. زين، ممكن نصرف له علاج بعد حسب الصيدلاني. إضافة إلى هذا، إذا كان السعال نفس صوت الديك فهذا لازم نسوي له ريفرال. إذا أكو ويا السعال طقطقة بمنطقة الحلق وكان السعال كلش صوته مثل النباح، وكان النباح مالته كلش هارش كلش يعني خشن، فهذا احتمال عنده خانوق هو الكرابس، هنا أسوي له ريفرال. إذا عنده سعال ويا الحموضة هنا عنده gastroesophageal reflux disease اللي هو الارتجاع المريئي، هنا أسوي له علاج مال علاج مال الحموضة، فرح يتعالج بعد ذلك السعال. المدخن دائما يصير عنده ويت كاب حتى إذا وان هو قال لك أنا عندي القحة مالتي دراي. إضافة إلى هذا، الأدوية تنتهي بكلمة بريل هي أدوية من عائلة الآي سي انهبيتر، مثال عليها الكابتوبريل، هاي أدوية تسبب لنا كف. احنا بالعادة نسوي له ريفرال حتى الدكتور يعدل له العلاج يحوله على الآرتس اللي تنتهي بكلمة سارتان. الدراي كف القحة الناشفة أدويتها هي الكوداين، تصرف من عمر 18 سنة فما فوق، وكذلك البيلوكوداين كذلك ممنوع لجماعة الأسمى منعا باتا. الدواء الثانية هي الدكستروميثورفان، هي أكثر دواء آمنة لأن تصرف فوق العمر 12 سنة. إضافة إلى هذا ما تسوي إمساك ما تسوي إدمان ما تسبب نعاس، على عكس الكوداين هم يسبب إمساك وهم يسبب نعاس وهم يسبب إدمان. الدكستروميثورفان جرعته 30 ملغ تقريبا، نصرفها 3 مرات باليوم بعد الأكل. أعلى جرعة ممكن يأخذها المريض هي 120 ملغ خلال اليوم. أدوية المقشعات هي الإكسبكتورانت، مثال عليه الجوافنسين، وكذلك أكو الألمنيوم كلورايد، بس الجوافنسين فعاليته أقوى من الألمنيوم كلورايد. الجوافنسين من عمر 6 إلى 12 سنة تصرف 100 إلى 200 ملغ 4 مرات بعد الأكل. أما 12
فما فوق فتصرف 200 إلى 400 ملغ 4 مرات همينة بعد الأكل. الأدوية اللي تذوب البلغم يصح لها مايكولاتيك، مثال عليها البروموهكسين شركة سالفودين، طبعا موجود تابلت، موجود سيرب. هذه الأدوية 3 أيام إلا تظهر مفعولها، الجرعة مالتها 16 ملغ 3 مرات بعد الأكل. عادة المقشعات تدمج أو تؤخذ، يعني أنا أعطي مثلا جوافنسين وأعطي له علاج يحتوي على سيدوفيدرين أو فينيلإفيرين، تمام. زين بشكل منفصل، أو هو مثلا دوة هي مخلوطة بشكل يعني متكامل موجود بيها جوافنسين وسيدوفيدرين وفينيلإفيرين. هذا الكومبينيشن كلش نفضله زين للشخص اللي عنده سعال مصاحب بالبلغم. ليش؟ لأن حيوسع القصبة الهوائية فيسهل عملية خروج البلغم، تمام. بس هي not safe for children لأنه الإفيدرين والسيدوفيدرين غير آمن للطفل اللي عمره تحت ال6 سنوات. زين. أما أدوية الدايفينهيدرامين وكلورفينورامين هي أنتي هيستامين فيرست جنريشن، الجيل الأول، كلش فعالة إنه تكبح القحة الناشفة، فنستخدمها مع أدوية القحة الناشفة، ونستخدمها للقحة الناشفة إحنا بشكل عام. زين. راح تساعد إنه تقلل القحة الناشفة. زين. عادة هذه الأدوية تسبب نعاس على عكس السيدوفيدرين والفينيلإفيرين. بالعكس السبب إنه المريض يكون صاحي أكثر، واحتمال حتى يصير عنده أرق إذا استخدمه لفترة طويلة. البروسيبان اللي هي عبارة عن مادة عشبية، هذه البروسيبان نستخدمها للقحة الناشفة ونستخدمها للقحة الرطبة. القحة الرطبة يشتغل كمذيب للبلغم، إنه هذا البلغم المذوبة حيساعد يعني يفعل فعالية الإكسبكترنت هي المقشع، إنه بعد ما ذوب البلغم راح يساعد المريض إنه يطرد البلغم. زين. عندنا شركة ثانية موفرت لنا دواء تحت اسم زيكا. هذه نستخدمها للسموكينج كاف، القحة مال المدخنين، القحة اللي صايرة بسبب الحساسية، القحة اللي تسبب تخدش بالثروت بالبلعوم، القحة اللي بسبب الالتهاب اللوزتين والحنجرة. زين. طبعا الزيكا هو عبارة عن عرق السوس، وكذلك نباتات ثانية مضافة أخرى، فيعني لها فعالية كلش حلوة إنه تهدئ منطقة الثروت البلعوم. زين. عندنا شركة برونكي كامس اللي هو من مستخلص نباتي بي تقريبا. زين. يحتوي على الثيوفيلين والجوافنسين. الثيوفيلين موسع للقصبة الهوائية، والجوافنسين يشتغل كموسع. الثيوفيلين موسع قصبات، أما الجوافنسين هو يشتغل كمقشع، فعملية طرد البلغم راح تكون كل سهلة بسبب احتواء مركب على الثيوفيلين. طبعا الثيوفيلين يعني نحاول نتجنبه للأشخاص الكبار بالعمر يأخذون أدوية القلبية، لأن في تداخلات دوائية كلش كبيرة. إضافة إلى هذا هو يسبب صداع، وكذلك يسبب أرق، ويسبب خفقان، فنحاول نتجنبه للأشخاص اللي عندهم خفقان أو مشاكل بالقلب. وهيك شي خلص الملخص للكف. أتمنى تكونوا استفدتوا. مع السلامة.